هذه بعض التصرفات للاسف بعض الناس يفعلها الان في البيوت التي لم ياتي بها الاسلام. اول امر بعض الناس يشتم زوجته. نسال حضرتك بتشتم زوجتك ليه؟ هل ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم انك تقوم زوجتك بالشتيمه؟ ما ثبتش، مش ثبت الخمس امور اللي قدام. فالان يا كل من تشتم زوجتك لماذا تشتمها؟ اسال نفسك ليه بتقول لها يا بنت كذا ويا بنت كذا ويا بنت كذا؟ بتشتم زوجتك ليه؟ هل الاسلام احل لك تشتمها؟ هل شرع لك الله عز وجل ان تسبها؟ هل اخذتها من بيت اهلها لتهينها؟ هل هذا هو دين الله عز وجل؟ لا والله، ليس هذا بدين الله، ولكن من تعلمت هذا في الشوارع وفي المواصل وفي الخير. فاذا ليس لك اي حق في ان تشتم زوجتك، تطيعك لا تطيعك، تعاملك معامله حسنه معامله سيئه، ليس لك في ان تشتمها. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس المؤمن شتان، بصفة عامة أنت ليس لك أن تشتم أي إنسان، فما بالك بقوله صلى الله عليه وسلم خيركم لأهله. لو أنت النبي صلى الله عليه وسلم نهاك عن أنك تشتم أي حد فأهل بيتك هم أكتر من أي حد كمان. يعني لو أنت بتحسن الناس اللي في الشارع 1%، أهل بيتك تحسنهم 100%، فبتشتمها ليه؟ سأل نفسك لماذا تشتم زوجتك؟ ليه بتقول لها يا بنت كذا ويا بنت كذا ويا بنت كذا ويا بنت كذا؟ هتقول والله يا عم ما هي بتشتمني برضه. طيب وبين احنا بنقول لحضرتك امال ليه ربنا اداك القوامه؟ عشان تقومها. يعني لو هي بتشتم هل الطبيعي انت تشتمها؟ لا طبعا، مين قال كده؟ لو هي بتشتم يبقى دورك تقومها بالامور الخمسه اللي ربنا ذكرها. امال ربنا اداك الامور دي ليه؟ لانه عارف ان امراتك هتغلط، ان زوجتك هتغلط، فلما تغلط يقول لك قومها بالامور دي. فلما انت ما تستخدمش الامور الخمسه دي وتيجي من عندك تستخدم الشتيمه، مفيش وجه، خاصة ان انت ما بتقولش بتشتم، لان عندك طرق تقومها بيها. فاذا اول امر يحضر كل منا في ان يهين امراته. دي من اكبر المصائب اللي تقع، خاصة ان دائما الامور النفسية ما بتمشيش بسهولة. يعني السب اللي انت بتسبه لزوجتك ممكن بعدها تتصالحوا، بس تفضل فاكراه، زي ما بيقولوا بيفضل في نفسها كده، مش ناسيلك في يوم ان انت قلت لها يا بنت